هاي كل يوم 40 كيلو بين ما اوصل للشغل وبين ما ارجع للبيت. صار بيا بواسير من ورا الدراجة، فشي يعني تعب. وهذا الحال اللي انا عليه مو بس انا، اعرف هواي ولد، الله يساعد والله يكون بعونهم، هم بيوتهم بعيدة ويشتغلون، يعني يروحون ويجون للشغل. فيا شباب، انا هسه اناشدكم، اللي عنده شغل وقاعد يدور على شغل خلي يدور لي وياه. والله يعني شو الشغل التعبان هذا؟ الشغل تعبان فد مرة. بدي اعوفه بس المشكلة ماكو شغل، بدي اعوف الدليفري كله بس. بعدني هاي شوف جاي يسوي حماية هاي.